متابعي قناة الرعب الصوتي الأميري 33 على اليوتيوب، أهلا وسهلا فيكم في مسابقة الحلقة. السؤال: ما اسم المرأة التي قامت برعاية عبد الرحمن؟ الفائز بالسحب سيحصل على مبلغ 500 ريال سعودي. الإجابة إما أن تكون في التعليقات أسفل الفيديو أو على الخاص على أكاونتنا بتويتر هورر ستوريز قصص رعب، والرابط في الوصف. حظ سعيد. تحية مرعبة بعد لكم متابعي قناة الرعب الصوتي الأميري 33 على اليوتيوب. أنا الإعلامي عبد الوهاب العميري، وأرحب فيكم في الموسم 0 من مسلسل الرعب الصوتي الطابق الثالث. سمعتوني صح، الموسم 0، الموسم اللي يسبق الموسم الأول، الموسم اللي فيه راح نعرف شلون بدت البداية، وشلون تشكل الطابق الثالث، وشنو علاقته بجانب النجوم العام، ومنو خالد، وليش قضى باقي حياته في مدينة الظلام التي لا اسم لها، وأخيرا وليس آخرا منو عبد الرحمن الأول، وشنو علاقته بعبد الرحمن بطل قصتنا اللي عشنا معاه أحداث عجيبة في الموسمين الأول والثاني، وإن شاء الله الثالث من قصتنا. كل هذه الأسئلة وأكثر راح نعرف إجابتها في الموسم 0 من مسلسل الرعب الصوتي الطابق الثالث. تابعوا معنا. فريق الرعب الصوتي، وتحت مظلة قناة الرعب الصوتي الأميري 33 على اليوتيوب، يقدم الموسم 0 من مسلسل الرعب الصوتي الطابق الثالث، جانب النجوم. لماذا كان الطابق الثالث؟ وكيف بدأ كل شيء؟ مسلسل الطابق الثالث، تأليف وأداء وإخراج الإعلامي عبد الوهاب العميري. من فضلك أوقف الفيديو وتأكد من الضغط على زر لايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر التنبيهات. والآن مع الحلقة -1، وعنوانها بداية البداية.
انت لازم تموت، لازم تموت، وانا اكون مكانك، حارس المفاتيح السبعة. انا اللي بصير حارس المفاتيح السبعة. هاش قلت يا مهراج كومر؟ عجبتك الدانة؟ والله هذا دانا فيري جود فانتاستيك خالد، واجد زين. I will take it. والله ما ادري ايش تقول، حكياتك غريبة يا اخوي، تبيها؟ يس انا ياكد، وانت بعد تيك هذا جوهرة جوهرة زرقاء، شنها غالية يا اخوك، تبرق ما شاء الله. الدانة اللي اعطيتك اياها شنها ارخص. I understand you خالد، انا يفهم. لا هذا زهرة في واجد زنبة هند بحر، في واجد شذي، اخذ انت مو مشكلة خالد. نعم هذا دنيا واجد كبير. take care of yourself. شو تقول؟ يعني خد بالك من نفسك، دير بالك. يلا يا خالد سلام، انا يمكن ما اشوف انت مرة تانية. خوفتني يا مهراجة، ليش تقول كذي؟ ما يعرف، it's just in feeling، هذا احساس. سلام. انت من جاي مرة ثانية الكويت؟ من جاي القرين؟ لا خلاص خالد، انا لازم اروح بلد مالنا سوي يستريح. مع السلامة يا خالد، مع السلامة، مع السلامة، مع السلامة خالد، مع السلامة، مع السلامة يا مهراج كومار. ايش فيه؟ حكيات اليوم غير، ما ادري، الله يسهل امره. الحمد لله انه مسلم. ها يا خالد بشر الوين؟ اي والله يا سالم، ابشرك بعت الدانة على المهراجة كومار وحصلت فيها ربح زين الحمد لله. تستاهل كل خير يا ابو عبد الرحمن، الله يسلمك ويعافيك. والحين قول لي، عقب طلعة هالغوص مع انه خذ حمد الشراع ايش ناوي تسوي؟ ايه عقب طلعة هالغوص مع ابو راشد ما قصر والله. الحين عاد اللي طلع لي مع ربح الدانة باخذه وبروح البر عند شريدة والجماعة
وبتاجر هناك، بشتري لي حلال وأبيع. رايح الراد بين البر والقرين. معزم؟ والله ما أشوف أحسن من كذي، الكل قاعد يسوي كذي يا أخوك. إيه بس ناوي تروح على الإبل ولا على الخيل؟ لا أكيد على الإبل مثل ما تعودنا. لا أنا أقول هالمرة أخذ لك خيل فرسن سبوق، راح تحتاجها برحلتك. فرس سبوق؟ ايش دعوة؟ من بعد البادية عن الديرة يا أخوك، مو لهالدرجة. لا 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 هالمرة غير. وشلون؟ ولدك عبد الرحمن وياك؟ اي أكيد وياي. تدري ياهل صغير توه بالمهاد، ومن عقب ما توفت أمه الله يرحمها الله يرحمها بحب الانفاس، خلاص أنا المسؤول عنه، ما له غيري بهالدنيا، فأكيد باخذه وياي. والله يا ريتك تخليه، يا ريتك تخليه عندهم ياسين أحسن. أم ياسين ضاعته وما قصرت، خلاص الحين لازم أخذه معاي، وأروح الحين أخذه منها وأتوكل على الله. والله ما أدري إيش أقول لك يا خالد، بس المهم دير بالك، رحلتك ممكن تكون وايد طويلة. كلامكم غريب انت والمهراجة كومار، بس ما يخالف، راح اخذ كلامكم بعين الاعتبار والله الحافظ. يلا فما الله، فمان الكريم. يعني ذبحت أخيرا وصرت أنت حارس المفاتيح السبعة يا المدرع. أي ذبحت يا ذيب، ذبحت تربل اكس عقب حرب بيني وبينه استمرت أكثر من 100 سنة. بس المشكلة إني ما أدري وين مكان المفاتيح السبعة، ما أدري وين خاشهم تربل اكس. ضحكتني، ذبحته وما انت عارف مكان المفاتيح. اضحك اضحك يا ذيب اضحك، بس خيرتي بلقاهم وبصير انا الاقوى في جانب النجوم كله، اقوى منكم كلكم، أقوى منكم كلكم، تفهم؟ دورهم في المدينة يمكن تلقاهم. بس يا حبيبي بس يا عبد الرحمن، ما يخالف، قربنا نوصل عند عمك شريده. شوفنا فلوسي كلها معاي، والجوهرة اللي عطاني اياها المهراجة كومار. الهوا شديد، صمدي يا فرسي. قومي، الهواء شديد. رحمن حبيبي لا تخاف لا تخاف، من هو اللي قاعد يقرب؟ 4 ريايل لابسين اسود باسود، لا سلاحي
المصجمة. ايش تبون؟ هم من انتم؟ ان قربتوا اكثر راح اطلق عليكم النار. لا لا، ايش قاعد تسوون؟ لا. هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذه الحلقة. إذا كانت الحلقة قد نالت على إعجابك فاضغط على زر لايك، وتأكد من الاشتراك بالقناة، وقم بعمل شير. وإذا أردت متابعة حلقات هذا الموسم أو الموسم الأول أو الثاني فبإمكانك ذلك على قناة الرعب الصوتي الأميري 33 على اليوتيوب، أو على موقع الرعب الإلكتروني www.horror666.net في قسم القصص المسموعة على قناة الرعب الصوتي الأميري 33. وإلى أن نلتقي في الحلقة القادمة، لكم أرعب التحايا وأفزع التهاني من مهندس الصوت والمخرج الإعلامي عبد الوهاب العاميري.